Les glamours، صباح النور، صباح الخير، كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ Alors جيت ندير لكم ال live ديال les t-shirts et les pantalons، nouvelle collection اللي كاينه عندنا في مراكش وكذلك في la boutique Glamour Casa. Je vais commencer par épingler les numéros نتاوع المحل. Oh là là، نسيتهم. Bon، غادي تلقاوهم enregistrés في سميتو في. S'il te plaît، dédicace pour Marie. Alors je vais être obligée انني نحيد les commentaires، voilà، باش يبان لكم الموديل مزيان البنات. Alors اول موديل اللي غادي نوريكم ولا اللي جيت باش نصور لكم هو هذا الموديل هذا اللي كيجي زوين بزاف. هو غادي نوري لكم بجوج طرق. Alors على بركة الله، نخليكم les commentaires شوية على ما يطلع ال live ومن بعد نحيد لكم les commentaires باش نبداو les stories ديالنا ب les t-shirts اللي عندي plus de 300 modèles entre Casa et Marrakech. ما عليكم، Choose by Glamour، كتبي لي les numéros عافاك. ما عليكم الا انكم تلتحقوا ب les boutiques pour pouvoir voir كاع les modèles اللي كاينين عندنا في المحل، لانه ما غاديش نقدر نصورهم لكم وكنبغي شي حاجة تبقى كما كتعرفوا في المحلات. فالمحل الاول ديال مراكش كان من وراء امود حدا l'école ليمسيي، والمحل الثاني في كيليز، ولكن دابا في رمضان راني ساداه. محل ثالث في كازا كاين في centre بن عمر، premier étage، غادي تطلعوا الفوق غادي تلقاوه المحل تمايا. Le prix ديال les t-shirts اللي غنصور لكم كاملين، voilà les prix ديال التيشيرت غادي نصور لكم كاملين. Alors voilà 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 voilà. Soukina، je t'aime beaucoup. Bonne continuation. Merci ma chérie. Les prix اللي غادي نقول لكم واش ديال les prix. Les t-shirts كاملين sont à 220. Les pantalons sont à 350 dirhams. Vraiment, c'est des pantalons les 100% قطن وهذا c'est un pantalon en lin. Alors على بركة الله، الموديل الاول عندنا هذا التيشيرت هذا اللي كيجي هكا oversize، one size فيهم البنات، وكيجي بحال هكا، كيجي vraiment زوين. J'adore انا هذا le style هذا اللي مريتو لكم مع هاد la couleur هادي ديال البونطالون، لانه عندي des autres couleurs في البونطالون. بلاتي. Alors دابا غادي نحيدو les commentaires. Voilà، الموديل الاول كي قلت لكم هو هذا. شوفوا كي داير التيشيرت، vraiment زوين. شوفوا كي داير le pantalon، شوفوا les détails ديال البونطالون كيفاش داير البنات، vraiment زوين. عندنا ال détail الاول، هادي كتحل، تقدري ديريها في هاد الاولى باش كيبقى le pantalon عريض، وهنايا درتها لكم في الثانية باش كتجمعي شوية le pantalon. ها نتوما شوفوا كيفاش داير البونطالون، فيه واحد الجويب حيت كنقولوا حنايا fausse poche ولا جويب عيريه، ومن اللور كيجي هكا simple، كيجي عريض، كيجي l'ensemble بحال ما هذا. كنعاود نكرر لكم بلي les t-shirts كاملين دايرين 220 درهم و les pantalons دايرين 350 درهم. غادي ننتقلوا للتيشيرت الثاني. هاد التيشيرتات اللي كتشوفوا البنات، c'est des t-shirts اللي عندي في les couleurs. فهذا مثلا عندي في le rose، le vert، le bleu، vert fuch، vert fluo، ال fuchsia، en fait ال fuchsia و le bleu، le vert fluo، واش le blanc ولا le noir، je me rappelle pas. فهذا le t-shirt الثاني. فانا غادي نحاول نصور لكم، نتوما ديروا ال mariage نتاع les pantalons اللي بغيتو مع تيشيرت اللي بغيتو. فهذا il existe en 4 couleurs. التيشيرت الاول كاين que هذاك le modèle هذا، عندنا فيه اربعة نتاع les couleurs. شوفوا la couleur اللي بغيتو، دوزو la commande ديالكم في النمرة اللي غادي تلقاو. غادي تلقاو تحت من الفيديو. ما غاديش نطول عليكم في الفيديو باش تشوفوا هذا التيشيرت الثاني. غادي تخليكم معايا، غادي نوريكم التيشيرت الثالث باش نقدر نصور لكم les t-shirts كاملين ونصور لكم حتى les pantalons. ودابا التيشيرت الثاني اللي فيه هانتوما راه درتو لكم مع هاد le pantalon، ولكن ماشي مع هذا باش غادي نصوروا لكم، ولكن غادي نصوروا لكم ب un autre pantalon اللي كيجي style اخر قطني بدل الاول اللي en lin. Voilà le pantalon البنات، شوفوا كيفاش جات اللبسه. Voilà كيجي هاد البونطالون هكا قصيور من هنايا، pantalon survêt à 350 درهم، le t-shirt ب 220 درهم. الجويبات فيهم من هنايا، فيه هاد le petit détail صبن ورد رطيطب en plus زوين. وهانتوما alors le t-shirt هذا كاين عندنا في ال blanc، في ال bleu، alors الابيض، الزرق، ال rose، الخضر، الصفر، 5 couleurs في هاد التيشيرت اللي كتشوفوا 5 couleurs. غادي نشوف كيفاش ندير باش نصور لكم les 5 couleurs، وخا ماشي الهدف ديالي نصور les 5 couleurs اليوم، غادي نصور لكم شي 6 ولا 7 تاع les t-shirts، وان شاء الله من ورا العيد عاوتاني نصور لكم شوية نتاع les t-shirts الاخرين. المهم الصيف كامل راه عندنا les t-shirts، mais بداية هاد الصيف هذا درت لكم هاد le prix spécial ديال 220 درهم. من بعد راه نتوما كتعرفوا راه عندي des t-shirts حتى واصلين حتى ل 1300 درهم، على حسب تيشيرت، على حسب la marque ديال التيشيرت. ما هادو صبن رد ولوح عليك. ف هذا مشى، ارا الاخر تيشيرت الاخر اللي غادي نصور لكم في الصفر، حتى هو كيجي. شوفوا الصفير كيفاش جا، شوفوا شحال عراض زوينين تلبسيهم حتى في الدار au lieu de pyjama ولا شي حاجة ولا. انا بصراحة شوفوا انا هذا هو لباسي في الصيف كله، كنبغي ندوز vraiment الصيف هكا نكون مرتاحه، surtout خدمة et tout. تلبسيهم هادو مع des shorts، la piscine، la plage. من غير la plage دروك راه حنا عندنا فوق شوية، وزيدون بداية الموسم. غادي نخلي لكم البنات من تحت من الفيديو غادي نخلي لكم النوامر ديال مراكش وديال كازا. محل ديال كازا راه هذا تاعو هما نفس les modèles كاينين في كازا وفي نفس les modèles كاينين في مراكش. عندكم نعاود نطلق لكم les commentaires البنات. J'aime beaucoup pas cher mais toi touché toi زين حبيبتي Prestige، merci beaucoup. فعندكم هذا التيشيرت هذا في خمسة تاع اللوانات، كاين الصفر، الخضر، الزرق، je pense الكحل والابيض، واللي ما بقاتش راه ما بقاتش. Alors اللي تفلسفات bloque la couleur فنه، اللي تفلسفات عليا نبلوكيها وهذا حقي. Voilà فيلسوفات bloque. الا كنتي 220 درهم وباقي باغا تهضري، كنتي دايرة ليا بغيتي ديري ليا انت من داك النوع اللي غنقول لكم بالضبط. المهم شوفوا حتى من بعد في la page الاخرى غادي نجاوبك، لان راه ما يمكنش، حيت دابا في الفراشة كنشريو ب 200 300، ما يمكنش الدقيق ولينا كنشريو ب 250 درهم ولا 300 درهم والحمى نلبسو ويكون قل من الدقيق. هادي راه ما يمكنش. فيهم القياسات، القياس small، medium، large، X large. Alors, vraiment, vous êtes super. Merci beaucoup. Pourquoi tu es bronzée, Soukina؟ Parce que j'aime bien être bronzée. Alors, هذا تيشيرت الاخر، خليكم معايا نوريكم les couleurs اللي كاينين في ال pantalon. Alors عندنا la couleur الاولى اللي هي بلاتي. Alors عندنا في البونطالون هذا اللي لابسه البنات كما كتشوفوا، عندي le noir فيه، كذلك كاين le vert الاخر، كاين هاد le vert وهاد le vert. ال prix ديال الجين vraiment vous êtes super، merci beaucoup. Le noir، le vert، عندنا. Le blanc، عشاق الابيض. شوفوا البنات كيفاش داير بعدا le pantalon. Je trouverai le premier t-shirt sur place. Oui حبيبه ديالي، تلقاي التيشيرت الاول sur place. Au contraire, j'ai acheté de chez Sokena les t-shirts qualité prix magnifique. Merci beaucoup. Les t-shirts اللي كنبيع انا قسما بالله ما فيهمش اكثر من 50 درهم تاع الربح، باش تعرفوا. C'est des t-shirts 100% قطنيين، ما كرهتش نخشي لكم يديكم صبن الرد. وانا معروفة ب les t-shirts، اش غنقول لكم، يمكن انا كنت كنجيب 4000 5000 تيشيرت في السيمانة قبل ما يكثر هاجوج وما جوج، 4000 5000 تيشيرت في السيمانة في 2016 و 2017. غير لي معلومات الناس اللي ما كيعرفونيش ولا اللي جداد في la page، ما كانت كاع دايرة لا la page لا حتى شي حاجه، كنا بايعين وشاريين. Alors ال rose، le pantalon en rose، هانتوما شوفوا كيفاش داير. انا غنحل لكم دابا غير les t-shirts parce que vraiment vraiment شوفوا t-shirt blanc simple. Voilà، شوفوا هاد les visages اللي كاينين فيه. هذا حتى هو كاين في بزاف نتاع les couleurs. S'il te plaît ورينا le premier t-shirt، دابا نوريه لكم. ها هو le premier، بلاشي. ها هو الاول البنات، ها هو الاول كيحمق. كاين هذا وكاين واحد ال motif اخر في نفس le gris، كاين واحد ال motif اخر. Le prix 220 درهم. كاين un autre modèle في البونطالون، خليكم معايا باش نطوروا لكم البنات مع الموديل الاخر تاع التيشيرت. Alors كاين صبارو، لانه جايبه لكم الفريع ديال الفروعي ديال les t-shirts وديال البونطالون. هذا بعدا اللي غادي نوريكم غادي يحمقكم، غادي يعجبكم بزاف، vraiment غادي يعجبكم. Restez connectés، la surprise جاية. باباب. Alors شوفوا c'est trop beau صراحة حبيبه ديالي. 220 عندنا نتسخروا ليها ولا حتى دابا livreur كيتسخر لك ب 50 درهم. شوفوا le pantalon كيفاش داير à 350 درهم. يلا 100% قطني، pantalon patte d'eph، كيدير لك يا لالا les jolies fesses، طالع من هنايا فيه الجويبات. كاين plusieurs couleurs، كاين le noir، ال rose، ال orange. انا درتو لكم مع هاد le t-shirt، كنتو تقدروا ديروه مع un autre t-shirt في لون اخر. كاين تيشيرت هذا voilà، كاين هذا، شوف هذا حتى هو كيجي بحال هكا محلول، راه درت لكم story عليه دابا تلقاوه. فهذا كيجي vraiment زوين. و les pantalons كاينين في جوج ديال les couleurs، ها la couleur 3 ديال les couleurs، ها la couleur الثانية orange. ديروا screen باش من بعد تصيفطوا directement la page ولا ال numéro اللي غادي نحط لكم من ورا سميتو. كاين تليفون كنت واقفة عليا، يلا bye bye دوي. شوفوا امين، يلا bisous. شوفوا le pantalon حتى ديال التيشيرتات اللي بغيتي. سيري شوفي هادشي اللي بغيتي في التيشيرت. Tu peux essayer l'orange، je vais essayer l'orange. انا بدلت ال orange ton sur ton، ما درتوش لكم شي حاجة particulière حبيبتي. خلي فيهم les tailles، فيهم les tailles اختي، فيهم les tailles، فيهم كاع les tailles. انا درت لكم ال orange، درتوه مع ال orange. انا غادي نقيس لكم. شوفوا le pantalon en rose، انا نصورو لكم باش تشوفوا كيفاش داير. انا حطيت لكم le noir، غنصور لكم موديل اخر ديال التيشيرت. مع سروال simple، هذا في ال rose. شوف، وقولوا لي باللي هذا تيشيرت ما زوينش ب 220 درهم. الناس ديال مراكش طيروا، راه ما حطيتهم لكم في les réseaux sociaux حتى صار نصهم. voilà، شوفوا تيشيرت كيفاش داير ا 220 درهم. ها نتوما البنات، شوفوا، vraiment كيحمق مع هاد le pantalon. درت لكم انا هذا مع هذا، عجبني هكا صنداله شلاكه اللي خلاوها توانسه، تلبسي شلاكه كيجي زوين تيشيرت. حتى الا ما بغيتيش لالا، bon انا فيا داك البلية نتاع خشي وعقدي، ما بغيتيش ها هو التيشيرت، لبسي معاه jean، un short، لبسي معاه ما اش بغيتي الفريع. est-ce que هاد الموديلات كاملين واش غادي نلقاوهم في محل كازا؟ oui، كاين في كازا وكاينين في مراكش. مرحبا بكم كاملين. 220 درهم. alors كاين هذا، كاين un autre modèle، restez connectés، باقي بغيت نوريكم un autre modèle ب le pantalon noir. بلاتي غادي نحط ندير le pantalon noir، d'accord، وغادي نصور معاه les t-shirts الاخرين اللي غادي يعجبوكم حتى هما، وكاينين كاملين في les couleurs، غير باش تعرفوا ما تشوفوش que هاد les couleurs، سولوا على les couleurs الاخرين البنات. شوف، ما كتحمليش ستراس، ما تتحمليش التنبات، ها هي peinture faite à la main. شوفوا، 220 درهم الفريع. فين؟ في كازا، centre بن عمر، premier étage. Est-ce que vous livrez à مكناس؟ Oui, on livre partout، داخل وخارج المغرب. شوفوا le pantalon en noir، شوفوا هذا، قولوا لي، كتبوا لي كي جاكم. واو، merci. alors شوفوا le t-shirt كيفاش داير. شوف هاد l'ensemble، ضربي معاه basket في اي couleur. كذلك عندنا هذا en blanc وتضربي معاه le pantalon en blanc. عندنا هذا orange، ضربي معاه le pantalon orange. يعني بغيتي ديري ton sur ton. وهاد les visages كيبقاو هكا. restez connectés، باقي غادي نصور لكم les t-shirts الاخرين. شوفوا هذا مع البيج، شوف قطني خفيف زوين simple، تجري les courses، تخرجي بيه، دايه وليداتك، جايبه وليداتك، adapté les jeunes filles. Livraison partout au Maroc؟ oui، adapté البنيات، adapté المهمات، adapté لكلشي. Prix raisonnable et joli، 220 درهم. سروال 350 درهم. همزه ديال الصيف، بداية الصيف مع غلامور كما عودتكم دائما الفريع الفروعي. هاد التيشيرت هذا كاين في خمسة ديال الالوان: الصفر، الخضر، الزرق، الكحل، البيج والابيض. C'est pas un t-shirt هذا، c'est un oversize. اه oui، c'est un t-shirt oversize. Voilà، شوفوا كي كيجي one size. الفريع الفروعي، اخر ما كاين في les t-shirts، trop trop beau. S'il te plaît، حيت بالك فين صاوبتهم. تبعيني حبيبه ديالي في la page الاخرى، تنهضر على الخدمة الاخرى. هادي هنايا كاين غير المحل. Les tailles كاين small، medium، large البنات. ف voilà، بزاف les t-shirts عندي هنايا، ولكن عييت والله، كنحس براسي فاشي اليوم. كنتمنى بلي هاد le mini live عجبكم. T'es rayonnante ما شاء الله حبيبتي ليلو، زوينه. Même XL حتى هي كاينه. Voilà، كاينه XL حتى هي، وكاينه ال XL حتى في les pantalons البنات. Merci، merci à vous، بصحة وراحه. غادي نخلي لكم ال live مسجل وغنكتب لكم النوامر عليه. Repose-toi، يعاود يورينا انا je suis en route في ال magasin. اجي، انا غادي نخرج دروك، نمشي لل magasin. يلا البنات، نهاركم زوين. باقي شوفوا ناس مراكش، ديروا share، بارطاجيو هذا ال live هذا. عندي هاك نتاع les modèles، كل وحده وزهرها. وكما كنقول لكم وكنعاود نقول لكم، انا j'ai arrêté انني je partage tous mes articles sur les réseaux sociaux. الناس كيعرفوا غلامور باش كتخدم، الناس كيعرفوا غلامور فين كاينه. مرحبا بكم كاملين. كلياننا راه كنصيفطوا لهم في الخاص les modèles الا ما كانوش كيتديبلاصاو، وكنعرفوهم كلياننا وكيديروا les commandes. sinon مرحبا بكم كاملين ونهاركم مزيان ومبارك عواشركم. كنحس براسي fatiguée. موح لكم.